بسم الآب والابن والروح القدس إله واحد آمين. احنا سيبنا العالم بإرادتنا، لكن العالم موجود جوه عقولنا، وعشان نطرده نرفض كلام العالم ونفتكر كل يوم إننا هندي جواب عن أعمالنا قدام عرش النعمة، ولن نخطئ، ومخافة الله هتسكن فينا. وإذا أخطأنا نحاسب أنفسنا كل يوم ونصلي من أجل خطايانا علشان يغفرها المسيح له المجد. يجب أن نحاسب أنفسنا كل يوم ونفتقد حياتنا بالتوبة، والتوبة هي طاعة لأوامر المسيح له المجد. الأمير دوريسيوس، أمين خزائن الإمبراطور. حضرة الوالي، معي رسالة من مولانا الإمبراطور دقلديانوس. عظمة الإمبراطور قرر ضم ولاية الفرما لحكمي. مبروك يا مولاي. ألف مبروك يا مولاي. ارتاح يا أمير، الرحلة كانت متعبة. أبدا، المتعب هو الحياة في القصر. جاليريوس ورومانوس، والأفظع منهم كبير كهنة أبولون الوثني اللي بيحمل المسيحيين أي مصايب أو متاعب تحصل في الإمبراطورية. إذا مطرت السماء يبقى الآلهة بتعيط على اللي جرالها بسبب انتشار المسيحيين، وإذا جفت الأمطار يبقى الآلهة غضبانة على تسامح الإمبراطور مع المسيحيين. الإمبراطور مش هيسمح لهم بكده، لأن المسيحية دين محبة وتسامح، وكلنا بنؤمن لازم تكون بسماح من السيد المسيح. طب ولوسيان رئيس الوزراء مش قادر يقف ضدهم، لأن مسيحيته تمنعه من التآمر عليهم. ربنا يحمينا كلنا. بالمناسبة، لوسيان رئيس الوزراء عايز يخطب الأميرة دميانة لابنه، وأنا من ناحيتي أضم صوتي لطلب لوسيان. هي فين الأميرة؟ أحب أسلم عليها. الأميرة دميانة قررت إنها تكمل حياتها مع المسيح، عشان كده عايشة هي وزميلتها في قصر خارج البلد. بلغ تحياتي واعتذاري للوسيان. دميانة اختارت النصيب الصالح، المسيح يحافظ عليها. يا أخت سارة، يا أخت فيبي، تعالوا معايا. المتوحدة بتكون في حالة صلاة دائمة، سواء كانت بتشتغل أو بتاكل أو بتقوم بأي نشاط آخر. بكلامكم مع بعض ممكن تكونوا منعت أخت ليكم من تكملة صلاتها، تسببتم في تشتيت أفكارها. ويل لمن تأتي بواسطة العثرات. أخطأت، سامحيني يا أمنا. أخطأت، سامحيني يا أمنا. عليكم تدريب على الصمت لمدة أسبوع. يا رب المجد، لا تقم لنا هذه الخطية، ارحمنا، أعنا، نجينا، اغفر لنا، ساعدني للوصول بالسفينة إلى بر النجاة. يعني احنا هنسيب المسيحيين لحد ما يستولوا على كل شيء في الامبراطورية؟ ما هو أسوأ شيء إن الإمبراطور ما بيهموش حاجة غير المال والقوة والنفوذ بصرف النظر عن المعتقدات. لازم نشوف حل يعد لنا النفوذ والأتباع. ده حتى الذبايح والعطايا والهدايا بتقل كل يوم. لابد نخلي الإمبراطور يكره كل المسيحيين، مش بس اللي في القصر، لا، اللي في الإمبراطورية كلها. لازم نخلص من لوسيان رئيس الوزراء أولا، والبقية تأتي.
هناك يا مولاي. نار. مين عايز يموتني؟ مين عايز يحرقني؟ لولا شيفوس حارسك الامين يا مولاي لكانت ناجحه فعلتهم. شكرا وحمدا لالهتنا ابولو والارتميس اللي حفظوك من مؤامره المسيحيين يا مولاي. المسيحيين يا رومانوس؟ ايوه يا مولاي، وعلى راسهم لوسيان رئيس الوزراء. لوسيان؟ مولاي حمد لله على سلامتك يا مولاي. لوسيان الحبيب، رئيس وزراء الامين. شفت عايزين يقتلوا الامبراطور. الموت للخونة. حمد لله على سلامتك يا مولاي. هل اصابك اي مكروه؟ ما انت شايفه سليم معافى. انا بحملك مسؤوليه اللي حصل ده كله. انت كنت فين لما اشعلوا النار؟ كنت نايم. لولا ان احنا في حضره الامبراطور انا كنت عرفتك ازاي تتكلم معايا. وهل تجرؤ؟ طبعا. ما انت عملت كده. ومع مين؟ مع من هو اعظم مني. رومانوس كفايه. لوسيان العزيز حبيبي ما يستحملش الاهانات دي كلها. من الان فصاعدا يا مولاي رقبتي في ايد حياتك. انا اللي هتولى حراستك بنفسي حتى لا يجرؤ اي خائن ان هو يكرر اللي اتعمل مره تانيه. احسنت يا لوسيان. انا عارف ان محبتك وحبك ليا هما اللي خلوك تقول الكلام ده. احسنت. شكرا يا مولاي. بس انا مش هسمح تاني مره انهم يولعوا النار ابدا. مولاي الموت للخونة يا مولاي. نعم الموت للخونة. خد الراجل ده واقطعه رقبته. انا مش هنا الا بخبر موت. امرك يا مولاي. مولاي الوداع يا لوسيان. عايز يموتني. اكبر ضربه لاكبر مركز. مبروك. الامبراطور حكم بقطع رقبه رئيس الوزراء لوسيان. هي البدايه فقط. ساعدينا بنورك يا ارتميسا. ساعدينا بقوه القمر. ترجع التقديمات والذبائح لمعابدك المنتشره على الارض، ونقضي على اتباع الدين الذي يهزأ بقوتك، ونقضي على كل المسيحيين. لازم نكمل خطتنا للنهايه. لازم نقضي على اتباع المصلوب وتعليمه ونرجع العزه للالهه. بالهدوء والحيله نقدر نعمل اللي فشل فيه كل اباطره رومان من اول حكم نيرون. نفسي اضطهدهم كلهم. نفسي اقضي عليهم في عهد دقلتيانوس. الوالي اخيلوس عايز ينفرد بحكم اسكندريه. ده تمرد. لولا شعب اسكندريه المسيحي اللي بيساعده ما كانش يقدر يعمل كده لوحده. امال فين جيوش الرومان اللي بتحمي اسكندريه؟ للاسف يا مولاي قائد جيش الاسكندريه الامير ياسطس بيساعد على التمرد ده وانضم الى اخيلوس. يعني ايه؟ اسكندريه ضاعت؟ مش ممكن. جهز جيش واسترد اسكندريه ويعدم اخيلوس ويسطس وكل اعوانهم. الامبراطور مش هيرحمنا، مش هيرحم بنات ياسطس. وهنهرب فين يا إيلاريا؟ نروح البرولوس. ابونا كان بيشكر في الوالي مرقس وبيأكد انه من اعز اصحابه، وقال لي لو مت روح المرقس حاكم البرولوس والزعفرانة. وهنهرب ازاي؟ والإمبراطور بيدور علينا في كل مكان. ما تخافوش، انا كنت عامله حساب اليوم ده. قلت له ايوه مستنيك هناك. قلت ايه؟
تاخد 1000 حتة ذهب يا ست البنات، انت واخواتك الثلاثة. كتير. بنات الامير يسطس اللي بيساعد اخيلوس تمنهم غالي قوي يا ست البنات. موافق. السفر امتى؟ بكره في الفجر يا ست البنات. ناخد الدهب ونقتلهم يا عبيط. لا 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 لا، نبيعهم سوق جوال. مالك يا امير؟ مين دول؟ ضيوف للوالي. ضيوف؟ ضيوف، بس الوالي في الفرمة. هوديهم عند الأميرة دميانة وأبلغ الوالي. هقول له مين؟ احنا بنات الامير يسطس قائد جيوش اسكندرية. وإيه اللي حصل لكم؟ يرتاحوا الأول وبعدين نعرف كل حاجة. يا أمنا دميانة، سيلا عاوزك ومعاه 4 بنات. خليهم يدخلوا، جهزي المائدة وجهزي مكان يرتاحوا فيه. حاضر. يا أخت أغابي، ابعتي سيلة لسيدنا الأسقف. العذارى هيزيدوا 4 ولازم يكون موجود معانا. أمنا دميانة عاوزة سيدنا الأسقف يا سيلا. حاضر. اتفضلوا معايا، أمنا دميانة هتقابلكوا بعد ما ترتاحوا شوية. أمنا دميانة، احنا عايزين الوالي مرقص أو الأميرة بنته. أمنا دميانة هي الأميرة بنت الوالي مرقص. وانتي بنتها؟ بنتها في الإيمان برب المجد. مش فاهمة. ارتاحوا، ولما تقابلوا أمنا دميانة الأميرة تبقى تقولك. اتفضلوا. وما تعرفش يا أمير مرسيليوس هم جايين ليه؟ أبوهم فين؟ وإيه اللي جراله؟ مش عايزين يتكلموا إلا في حضورك يا جناب الوالي. وهم فين دلوقتي؟ سيلا خدهم عند الأميرة دميانة. ليه؟ ده أبوهم الأمير يسطس وثني وبيعبد أبولون، يعني بناته طالعين زيه. أبدا، وشهم منور زي ما يكونوا لسه متعمدين. مناسب قوي الطوب ده. متشكرة. جربوا جربوا. اللي بيحب الله بيحب كل الناس. احنا اخوات وبننفذ تعليم المسيح. فعلا أجمل التعليم. انتي مسيحية؟ يا ريت. طول عمرنا بنعبد أبولون لحد ما مات أبونا. رحت المعبد وبخرت وطلبت منه ينقذنا. وبعدين؟ كنا هنتباع في سوق العبيد أنا وإخواتي، وأنا في إيد تجار العبيد طلبت المصلوب المجد الاسم القدوس، وعدته وأنقذني أنا وإخواتي أعظم إله، والباقي نجاسة وشر. اللي يساعد الناس كده لازم تكون تعليمه سامية. علميني المسيح. يعني ده آخر كلام يا بنتي؟ أيوة يا سيدنا، هعيش مع أمنا دميانة أنا وإخواتي. أنا مش عايزة غير خلاص نفسي، ويسوع المسيح يقويني بتدبير نيافتك وتدبير أمنا دميانة. ربنا يقويك يا بنتي ويساعدك، ويبعد عدو الخير عنك وعن كل اللي معاكي، ويقوي أمنا دميانة ويرشدها. اذكرني في صلواتك يا سيدنا. صلوات القديسين يا بنتي. ربنا يقويكي ويساعدك.
الحصاد كثير لكن الفعل قليلون. ربنا معاكي ويرحمنا كلنا وينجينا من عدو الخير. أنا لازم أسافر علشان أشكر الإمبراطور دقلديانوس على ثقته فيا وأشرح له ظروف ولاية الفرما والاستقرار اللي احنا وصلنا له. الأحوال مش مستقرة في نيكوميديا. نستنى شوية لما نعرف حقيقة الموقف وبعدها بقى سافر. ما تخافش اطمن، مش هيحصل أي حاجة. أنا واثق من حب الإمبراطور ليا. الآلهة مش بتقبل عطاياك يا مولاي. الآلهة غضبانة منك. غضبانة مني؟ أنت بتقول إيه؟ اديتك الانتصار على الفرس، رجعت لك اسكندرية من أيدي أعدائك المسيحيين، نصرتك على كل مؤامراتهم، أنقذتك من الحريق وأنت نايم في قصرك، اديتك العرش اللي أنت قاعد عليه. ممكن تقول لي اديتها إيه؟ المسيحيين بيلعنوها، بيقولوا عليها حجارة سكناها الشياطين. الرحمة يا أرتميس، الرحمة يا أبولو. طب وأنا هعمل إيه دلوقتي؟ لازم كل اللي بيسب الآلهة يجي يطلب رضاها، يقدم الذبايح، يبخر لها ويسجد لها ويطلب المغفرة، وإلا ما تجيش هنا تاني. إيه؟ بتقول إيه؟ سامحني يا مولاي، أنت تقدر تعدمني على طول لساني مع جلالتكم، بس مش هتقدر على أسيادي وآلهتي اللي هتنتقم لنفسها بنفسها. الرحمة يا أبولون، الرحمة يا أرتميس. من هنا ورايح شعب الإمبراطورية كله لازم يجي يسجد ويبخر لمنشئ الأكوان أبولون العظيم، واللي يرفض يموت. نحن نحبه لأنه أحبنا أولا وبذل نفسه عنا. النفس المحبة لله سعادتها في الله وحده. محبة الله هي فردوس كل النعيم الذي فيه شجرة الحياة وما لم يخطر على قلب بشر، فمن يدركه لا يموت لأنه يأكل بلا تعب من الخبز الذي نزل من السماء والذي يهب الحياة للعالم. فمن عاشت في حب المسيح تنسمت نسيم الأبرار بعد القيامة. والحب هو المسيح، لأن بولس الرسول يقول إن الله محبة. عشان كده لازم نحاسب نفوسنا باستمرار ونقول عملنا إيه من اللي بيحب ربنا وعملنا إيه ما بيحبهوش ربنا، عشان نقدر دايما نتوب عن جميع خطايانا. والرب قادر أن يعيننا حتى نبلغ بر الأمان والنجاة مع الأبرار والقديسين. ولإلهنا كل مجد وكرامة من الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور آمين. تفضلوا نصلي. وانت يا وزيري ماركلينوس بتعصى اوامري ومش عايز تبخر وتسجد للآلهة. ينبغي ان يطاع الله اكثر من الناس. وانت دوريسيوس؟ الرب نوري وخلاصي، ممن اخاف؟ عظيم. جاليريوس، امرك يا مولاي. عاوز اسمع صراخهم هما الاثنين.
حاسة بتجربة شديدة، لكن بنعمة السيد المسيح هنعديها، وبقوة الإيمان هننتصر على الشيطان. انت هتعلمني اعمل ايه ولا ايه؟ ها؟ ده واجب الصداقة يا مولاي. مولاي اتفضل. تعال اوري لك اللي بيعصى اوامري بيحصل له ايه. زي النار. دريسوس، ناوي تسجد لأبولون عظيم ولا لا؟ لا، لن أسجد إلا للإله خالق السماء والأرض. يا رب يسوع المسيح، امنحني قوة كي أشاركك أتعاب وألام صليبك المحيي. يا يسوع تحنن علي. ماركلينوس، سأسجد يا مولاي، سأسجد. وانت يا مرقص عقلت ولا لسه؟ استمع يا رب صوتي أدعو فارحمني، استجب لي، ثبت عبدك في الإيمان يا يسوع. أمنا دميانة، ميعاد العمل. ماركلينوس، انت بتعمل ايه؟ انت جننت؟ وانت هتبخر انت كمان. لا مش ممكن. جاليريوس، امرك يا مولاي. علمه ازاي يقول حاضر. فتح يا رب أعين العميان عشان يشوفوا نورك ويمجدوا اسمك. يعني مش عاوز تسمع الكلام، هتموت. إن عشنا فللرب نعيش، وإن متنا فللرب نموت. إن عشنا وإن متنا فللرب نحلو. شنو؟ لازم الامبراطور يصدر امر في شأنه. احط ده مكانه. لا ده ما يستحملش. الامبراطور ممكن يعدمنا بسببه. عذابه انه يفضل كده للصبح. انا بحبك يا مرقص، بخر عشان خاطري. وسيب المسيح. انت شيخ حكيم، والآلهة ادتنا النصر على الفرس واعداء الامبراطورية. ازاي تتعبد لمصلوب رمزه هو رمز الخزي والعار عند اليهود والرومان؟ أنا عبد الرب ومخلصي يسوع المسيح. بعد إذن مولاي، حرام تموت وبنتك الجميلة دميانة تبقى جارية في القصر وممكن تتباع في سوق العبيد. ويا سلام لو قلنا للإمبراطور إنك مخبي بنات يسطس الخاين عندك. البنات مش عندي، عند دميانة في القصر. هتسجد ولا لأ؟
انا هعمل كل اللي تقولوا عليه. حكيم يا مرقص. ازاي حالك يا غابي يا بنتي؟ بخير. أمنا دميانة عاوزة أبحث ثمنهم. حاضر. اهلا يا شكرا. سيلة، أهلا يا سيلة. معايا سجادة وشوية أوفر. دخلهم يا سيلة. ازاي حال البنات؟ بخير. مش عاوزين حاجة؟ قالوا لي هات لنا شوية قمح. مش هيرضوا. يا ابن الظروف اتغيرت ويلزمهم قمح كتير. ما يرضوش ياخدوا حاجة ما اشتغلوش بيها. المسيح يقويهم ويصبر دميانة. يا سيلة، سيلة يا سيلة، سمعت اللي حصل؟ اديني القمح خليني امشي. الكلام اللي سمعته عن الوالي ده صحيح؟ كلام ايه؟ بقى ما تعرفش انه بخر لابولون؟ مين اللي قالك؟ ده الخبر مال البلد كلها. انت بتقول ايه؟ الوالي؟ ليه عمل كده يا سيدنا؟ الشيطان يا بنتي. ده مش محتاج حاجة من الدنيا، بخر الأوثان. طب ليه؟ عشان مجد العالم الفاني. محدش عارف ايه اللي حصل. نستنى لما يرجع ونسأله. الحمد لله على السلامة يا مولاي. ازيك يا سيدي؟ صحيح اللي انا سمعته. المسيح دايما بينادينا، بينادي أولاده. يعني أنا ممكن أسمع صوت المسيح؟ أيوة. واللي ما يسمعش صوت المسيح؟ الشيطان يمسك ودانه ويخليه يسمع حاجات مش كويسة. حب المسيح دايما يا دميانة، حب المسيح. الحمد لله على سلامتك يا أبي. بنتي دميانة، أنا مش مصدقة اللي سمعته. بيقولوا إن الولي مرقص بخر الأصنام. هو ده صحيح؟ بنتي أنا مش قادرة أتخيل إزاي هان عليك رب المجد اللي فدانا على خشبة الصليب بدمه وأقامنا معاه وخلصنا من عبودية الشيطان. يا بنتي أنا مش عارف أقول إيه. خفت على مركزك ولا على نفوذك ولا على ثروتك، ولا حبيت تجامل الإمبراطور ونسيت أبديتك؟ يا بنتي دول هددوني بأكتر من الجاه والمركز والمال. هددوني بيكي أنت يا حبيبتي، إنهم ياخدوكي جارية في البلاط بعد ما يقتلوني. يا ريتك كنت صمت أمام تهديدهم. كان أشرف لينا نسمع خبر انتقالك من أن نسمع خبر خوفك على نفسك وعليا. ضعفت قدام تهديدهم ليا بيك يا بنتي. انت اغلى حاجة عندي في الدنيا يا دميانة. انا مش مهم يا بنتي، مش مهم. يعني بعت المسيح علشاني، وانت اللي علمتني الحروف الاولى من الايمان بالمسيح، وان قوة المسيحيين ما بتظهرش الا في الشدائد. اللي حصل يا دميانة ما يعبرش عن ايماني اللي جوايا. من ينكرني قدام الناس انكره امام ملائكة ابي الذي في السماوات. انا غلطت يا دميانة، غلطت. دي مش غلطة، ده هلاك. الكتاب بيقول من ذبح لآلهة أخرى يهلك. كل آلهة الأمم نجاسة. ما تخافش عليا، روح أعلن إيمانك بالمسيح، مش مهم اللي يحصل بعد كده. خيرا لي أن أسمع خبر استشهادك
من أن تموت ذليل جاحد عبد للشيطان. اغفر لي يا رب يا يسوع، اغفر لي أنا عبدك الخاطئ، اغفر لي أنا الجاحد، أنا الذليل المهان، اغفر لي يا يسوع. دقلديانوس يا عابد الشيطان، أنا مسيحي، أنا مسيحي. انت بتقول ايه؟ أنا عبد لإلهي ومخلصي رب المجد يسوع المسيح. أنا لا أؤمن إلا بالآب والابن والروح القدس. مجنون. أنا مسيحي، أنا مسيحي، أنا مسيحي. اغفر لي، اغفر لي يا رب يسوع، اغفر لي، اغفر لي. ارموه في السجن